بشوف شو في فنادق. يا سلام، اي والله في اشياء للولاد بيلعبوا. يا سلام، شو هذول يا اخي؟ هاي الالوان الكئيبه تبع الخشب هذا ابني بتعمل لي كآبه. جناح تنفيذي ندور، حتى لو لقينا بنأجله لبكره، بنجيب، بنأجله لبكره، بكره بنجيب الايس كريمات ونجي. خلينا نروح اليوم. ايه اطلعوا روحوا انبسطوا. عجز، لا تخبروا وقت ما تفزتوا. هي فكرة تروح تجيب ترجع على البيت. ريت شو خرب طلع، حتى كسبت مكافأة. يا عيني عليك، تم تأكيد حجزها. هيك طلعت الأمر الواقع. بس هلا ما جاهز كل شيء. أنا هيك بحب هيك بيتي. رعبتيني، فكرتك نايمة. يا عيني عليك، يا عيني عليك. يي خليني اكل وجبة صحية قبل ما اروح. لازم واحد يخربها. طالع نعطل، خلونا نعطل يا اخي. جايب لكم شيء جديد اليوم معي، عرفتوا؟ ليكم؟ جايب لكم شيء جديد اليوم. هاي ايش اسمها؟ جب بتجيم شيء بحرف الجيم، والله نسيت شو اسمها هاي. يلا بسخنها وبرجع لكم. خاف الله، فخد خروف عم يستناني بتركه هيك، مات من التلف، سقع المسكين، ميت من البرد. خليني اكله، اسمح لي بوجبه هيك استذئب فيها. كيف صرتي حبيبتي؟ ما صرتي احسن؟ لا ما عم بسألك على شو اسمه، كيف صار راسك؟ يعني لو ما في سهرة؟ ما بدك تسهري معي؟ بدك تسهري؟ يعني فكرت ما في سهرة، فكرت تحب السهرة ننوش. إذا قلت لها ما بدي أسهر اليوم، يعني ما بدك تسهر؟ ها؟ حبيتي؟ عجب طيبة؟ عجبتك؟ لازم بوزة بده يطلع شيء. ايه بدي صح، بوزة ترند. يلا يلا مشوا معنا لنروح نجيب لننوش بوزة ترند، ايس كريم الترند الجديد. انا شفت من الكومنتات عم بيقولوا لازم نتواصل قبل نتاكد اذا في كمية ولا لا، انه هي ترند. شلون يعني اذا في ما بعرف، بدك تروح دغري؟ نتصل له ان شاء الله ما يكون في، قصدي ان شاء الله يكون في. نتصل لهم حبيبي. بدك تروح دغري بنروح. هاتي، اعطيني اعطيني شد رقمه. ليه؟ خلي. شد الرقم بسرعة بسرعة. انا ما عندي صبر. ننوش انت، ننوش مو حي الله. طيب يعني مين عم ياكل؟ هي صوت. اعطيني. اوف صوت الهرشه هيك يعني بدهم يسمعوا بس نجيبها. هذا عم يستفرغ ما عم ياكل. بدي اشوف شو خذ نفس. سمعتوا؟ عم ياكل، عم شو عم يعمل؟ عم يطلعهم، ما عم ياخذ، ما عم يدخلون. هاي هي. هات الرقم. ما لهم حاطين الرقم، ما لهم حاطين الرقم، والمكان بيبعد عننا هو براس الخيمة، بيبعد عننا 57 دقيقة. يعني هي ما في، بطلع على راس الخيمة هونيك منتجعات. إذا رحت وما شفنا ايس كريم بناخذنا منتجع بلا هالرجعة وساعة وبنقعد انا وننوش. شو رايك؟ ماشي يلا، بس لا. اعملي حسابك، خدي كم غرض، ما بجوز ما نرجع لبكره الصبح. يلا بكره الحصر. يلا حبيبتي يلا. حلم كل بكره، بكره بفتح معكم ال order بكره. خلص اليوم، اليوم عطلة، اليوم عطلة. بكره. شو ريحتها هاي؟ لانه خبرني. لا والله ريحتها طيبة. هي حبيبتي قلت بشكل لانه انني اشعر جاهزين. اخذ لك معك. اخذ لك معك، شو بدك تاخذ لك معك؟ اخذ لك معي. ايه خدي هاي بنخلص هاي بفتحها. امسكي حبيبتي جوع الليل، امسكي امسكي، ما بدي اخرب ال diet، مع انه والله بهيك طلعات واحد تفتح نفسه ويصير بقى ياكل كل شيء. والله بحر وهي وروايح، يعني اذا ما لقينا ايس كريم وبقينا هونيك، عرفتوا يعني. شبك حبيبتي، عظم الله اجركم. شوفي ما بعرف لازم تكوني مبسوطة ومشاركة. شو رجعت رديت عليك؟ غير واحدة عم بضرب راسها بالسقف هلا، عم بضرب، لازم عم يضرب انت شو راسها. قنعتني؟ ها؟ انا ضبطت الشنطة هلا كل شيء واخر شيء نرجع؟ بقنعك شو؟ اذا انا ما اقنعتك كيف مين بيقنعك؟ مين بيقنعك؟ القهوة بيتي منيح على هي مغلوة وحدة بس. لا لا خدي خدي احتياط، بجوز ما بتعرفي شو يصير معنا. يا طيب متأخر يا عمي. يعجبني المكان، ضل لي شهر يعني محل ما انا رايحين بيجي، عرفت؟ يا كيف. حدا.